سلام، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، رح يكون فيديو مسلي كتير. بدي اعمل مفاجأة لماهر ومرجان. هلا رايحة اشتري لهم بوالين وبدي اعمل حبايبي ما قدرت كمل، اجتني اتصال لهيك ما قدرت كمل. المهم رحت اشتريت بوالين وبدي اروح على البيت وانفخهم كلياتهم. تعرفوا كم عدد البوالين اللي اشتريتهم؟ ما بتتوقع. انتوا احذروا، اكتبوا بالتعليقات كم، قبل ما تكملوا الفيديو للاخير، كم بوالين اشتريتهم انا. فهلا رايحة انفخهم كلياتهم وراح اشوف شو ردة فعل نويف وميرجا، بس بعد ما يرجعوا من الروضة والمدرسة. فكتير متحمسة لهذا الفيديو، خاصة اللي عندهم أولاد خليهم يشوفوا هالفيديو. يلا خليكم معي، ولا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بقناتنا وتفعلوا زر الجرس لحتى يصلكم كل جديد. محمود شو عم تسوي؟ شوفوا حبايبي، اجيت على البيت، محمود كمان رجع بكير من شغله، فقلت له تعال ساعدني بنفخ البوالين. فهلا شوفوا محمود كم واحد حط نفخ، وهلا انا كمان رح سوي. مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم نحن حبينا نسوي مفاجأة لنهيب لميرجان. تحدي بيني وبين ايه حبايبي، تحدي بيني وبين محمود. فيهم بالونات. ايه حبايبي، مثل ما عم تشوفوا محمود نفخ شي 50 بالونة، وانا لسه رح نفخ هدول. لا في 50 هدول، ما في 50، لا 30 هيك. والله يا بسم الله، اليوم رح نقتل حالنا. بلكي انحف شوي. انا نحفتك كويسة. الصبح والله العظيم الصبح كانوا عم يتخانقوا على البالون. كان في بوالين قديمة عنا بالبيت، فالتنتين كانوا عم يتخانقوا. هي ميرجا كانت تقول لا ماما هي كان لإلي، ونويف نفس الشيء ماما لا هي كان لإلي. وكنت بدي اخبرها انه بدي اشتري لكم بوالين، ما خبرتهم. ابو ريمو قرعون دار ما نعمل والله. يا محمد شو ما قعدت؟ والله بس كان عشان نانو اللي جامتنا. إيه مش عشكن. عشان بس هيك شوي تشكى. بنير اشتني. صار مدان كوكي بني. يعني ما أنا مشكلة. محمود تعال نسوي تحدي، بنشوف كم بالونة انت بتسوي ب5 دقايق وانا كمان. أهم شيء. واه مهند بين شكر كيكة والشاش. مهند بين شكر والشاش. Thank you. أصلي كان بالجزائر، تقريبا عائلتنا يعني تقريبا كلهم كانوا بالجزائر. فوقت رجعوا من الجزائر شو جابوا لنا هدايا؟ البوالين كبار، والله العظيم هدول البوالين كثير. وكان في لاستيك هون، شو يعني؟ لاستيك، لاستيك ايه، بالون، بالون مع البلاستيك. ايه بالون، وكان فيه لاستيك، كنا نسوي هيك طق طق طق. والله تجمع كاسك ما تشكره پرخاش. من دست تحت. والله من تحت ديتك كل شيء طيب جوزي حبيبي. والله والله إذا محمود بس يساوي لي متى هلا والله رح أنفخ كل هالبوالين لحالي. لا لا برو. شاي شاي يا شاي يا قهوة مع الشاي. محمود شوف ما ضل وقت هاد، بس ضل عنا ساعة، لازم أنا ومحمود نعبي كل هالبوالين بساعة واحدة. لا تاكل الخمر. رح تخلص؟ مو خلص أبوي، بس أنت تسوي لي قهوة. إيه مو تكرم عيونك، بس أنت خلص لي إياهم بعدين بشربك قهوة. عيوني محمود آغا. هلا بروح بساوي متة مشان يصير. ما تاكل يا قهوة. قهوة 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 طيبة. متة بدها رواق، بس هاد شغل. شوف بواليني باللون الأخضر وهدول أبيض شوي، وهدول تانيات للمحمود. شوفوا بس هذا كيس عنا 150 بالون، وهاد كان 120. 120؟ ايه. وهدول خلص ما بدي اكملكم. إيه انتو احكوا لي كم عدد البوالين؟ كم عدد البوالين اللي بدنا ننفخهم انا ومحمود؟ 25. Vana? 25 balon. Az يا ايش قد الوان حلوين محمود. ايه كتير حلوين عن جد بجننوا. يمكن 6 ولا 12، يمكن 12 يورو. فكتير حلوين عن جد بجننوا بجننوا. شوفوا. أهم شي بالحياة عيلتك عيلتك عيلتك، وانتو اللي عم يشوفوني انتو أحلى شي. حطيت هذه زوريا ويني واري. اوه اي بفريا. اخ كثير بحب ولادي. قال راستي. محمود خايف علي. نتاقي. محمود خايف علي. قال هلا انت سرخش بيبي. محمود سرخش بيبي. هلا بتدوخ. سكران سكران. هلا تذكرت والله. محمود عم يقول لي هلا راح تسكري من ورا النفخ البوالين. بتدوخي بتدوخي والله بدوخ. لا انا هلا بدايخ والله العظيم. انفخي قلبي. إيه هاي لسه ببدايته محمود. إيه بدايته انا معبي شيء 70 80 بالونه. الله اليوم نويف وميرجان رح يكيف. تمام. لا تواخذونا. هناك بيفضل خلنا. ياك نبدا قاتي بوجي. نظام راس الساعة. ده بقى حتى أنا سمنانة ولا ضعفانة؟ اكتبوا لي بالتعليقات. بعرف كلكم رح تقولوا ريما انتي سمنانة، بس لا، ثيابي ضخمين شوي ورمينين شوي. يلا هلا بروح اجيب القهوة. وهي أطيب قهوة من تحت ديات ريما. وهي هون. اي والله يسلم ديات. الله يسلمك، ألف صحة وهنا. ريتو ريتو تقبر قلبي شريبتو. وهي لي توليزي أول بيسير في المدى. هاي مشان متابعين ريما لعيونهم. اي اي محمود. محمود حاج، محمود حاج، محمود حاج، محمود أحمر كل وجهه. أبو هلا بالونه مشان متابعين ريما. ها برا ليفرات كده مميز. شوفي رح يتخانقوا على هي. محمود مجن وهيب رح يتخانقوا على هي. محمود رح تتعب. الكبيرة طقت والله. محمود لا تكبر. يعني حرام نشتغل حاضر. بدنا نشتغل شغلنا. يلا يلا بلش. كيشان يلا. ألف صحة وهنا. على قلبك. أهم شيء كيسو ميسو تشامك عرضه. نو نو كيسو تشامك. ريما عبت 20 بالونة. أنا عبيت 130 بالونة. هاي صاروا 23، لا هاي 23، 24، 25، 23، واحد أبيض، 24، 24 بالون أنا نفختهم. أنا منافخ 120. وقت كنا صغار نسوي هيك. خامي ما خدنا ما هذا تأكيد هذا جيك ما هذا بيشتري. عشان برضه سنة. عشان. بدي اعبي هدول. شوفوا ما احلان هدول، الوانهم بجننوا. باسا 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 واي. وها وها ان شاء الله ما يطقوا هدول. لوني المفضل. محمود لسه مستمع. يا حبايبي شوفوا شوفوا بس، شوفوا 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 شوفوا. ولحد هلا نحن مستمرين بنفخ البوالين. افكار جنونية. شوفوا احلى. هلا رايحة اروح جيب نويف وميرجان وراح نشوف شو ردة فعله. باي محمود، بدك شي؟ سلام. يلا لازمني شي؟ ما لازمني شي، يلا باي. نويف هنيك عم تلعب. تشتكي ماما، تشتكي. ها تبي ماما كر؟ تا شو خطب ماما ناكل. نويف بايستو اتشر شيتكما از فيديو كي شيتكما. مرحبا كيف ما بدا؟ اهلا. اهلا. الو. الو دافيشة مرحبا. ايه هلا رايحين على البيت ونجيب ميرجان كمان. شو عملتي بالمدرسة اليوم؟ نظام. يعني تاهيرو تشكل مكتبي. راستي؟ Eule Klasse. Gleiche deine. Okay, da. Gelbe Jacke. Tamam. Am ke kurda hernan ho? Jamal. Tabira mama kiriro. Are ma bira mama kiri. Çi xwestî tabira mama kir? Dorxi bêja. Bist du Englisch? Bist du endlich? No, no, no. Bist du Englisch? Endlich. Englisch. Endlich. Englisch. Englisch, are? Ari. Yani كثير اشتقتي لماما. Chia. يعني انه تبر بلا ماما كري اشتقتي. بجا بي ايه انا اشتقت لماما كثير. أنا إيش ماما كتير. اشتقت. اشتقت كتير. ايه اشتقت لماما كثير. ماما كتير. ايه حبايبي خليكم معنا، رح نروح نجيب انه ميرجان كمان، وبعدين رح نعمل لهم مفاجأة. ما بعرف إذا رح تفهم علي ولا، بس ما تفهم علي، فما بدي اشوف كيف. كان من ميرجان من هنيك عيطتنا ماما، فهلا رايحين نجيبها كمان من روضة. طبعا هي روضة ميرجان. كل ما تطلع من المدرسة ماما كتير اشتقت لك. هي نوهيف بتقلي ماما اليوم كل الوقت كنت عم فكر فيكي. ده يلا ماما. ماما فيديو تشيك ده شو خبيك الزبا شكي شو بك يا Wir haben keine Zeit. لازم نشوف لازم. شو عم تاكلي ليث؟ لقبض بقزة تبي ماما كر تاخورني خاخوري تاخورني خاخور عفرين تم بزرنك ميرجان مبسوطة. دس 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 يلا بيش ماما دس دس يمشي. Tschüss Susanne. تمام يا دور دور، تعالوا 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 يلا. چه؟ بچی انوی؟ خوشە با ماما تر و باغاشم چێکە. رحمتي خبيرة. واو محمود يسلم دياتك، خلصتن؟ يا اي نيفا عجبان خشا وباغاشنك ابني ماما وباغاشنك تشيكا. ياه ايفا تشبي؟ ليه بتاقي؟ مرجان مرجان انبسطت اكثر من نويف، لانه نويف لسه مصدومه عم تطلع على الكاميرا. شوفوا هاي، شوفوا هاي بالونه كمان، تنتين ملازقين ببعض. نويف نويف داش ماما بجا كيف تاخوش بو نبو؟ ياه ها قلنا مجال بولون. بایا 300 بالون قیزم. Weißt du? 300 بالون. نه مرة مطبخي. اجي تيك مطبخي. برتي برتي. نه خورن. Kindergarten. از انا جان رسیدیم. به ما تديني. والله حبيت اعمل شيء لاولاد مشان ينبسطوا، ما بعرف يمكن فكرة حلوة وما بدها شيء. انتو كمان اعملوا مع اولادكم شغلات حلوة، خلي هن كمان ينبسطوا. ترتاح شوي وبتتسلى، وبعدين عندها درس الساعة 5. حسك من أبينا. سوزي تيرو خوك لي ماما ربيجة زبا. Ich liebe Sonne. Nein, ich liebe رب صرخة رب صرخة أورجو. Ich liebe Sommer. Ich liebe Sommer. Wann soll es Frühling? Ich liebe Frühling. ما برهونا. تخوين برخونا كري. أري ما برهونا كبالي نويا بود. اه تمام قيزة من أمنا هين خوبكنا أوكي. تديتش. ها. تي بتاقيني اهو. Ich liebe Sommer. Ich liebe Sommer. Wann soll es Frühling? Mama, es geht am Winter. Winter. Oha! ماما ما تشيكر. كي ماما حاسكي؟ محمد مرجع جت لعندك ليش ما حكيت معي؟ هاري ماما. ايه حبايبي، مثل ما شفتوا وصلنا لنهاية الفيديو. فيديو. فحبيت اعمل لهم مفاجأة، ومثل ما شفتوا نفخنا 306 بوالين انا ومحمود. طبعا اكثر شيء محمود ما شاء الله، يعطيك العافية. الله يعافيك، يرحم والدينا ووالديك. امين. فاولاد عن جد، فحبيت اعمل لهم مفاجأة، فاولاد كتير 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 انبسطوا. فيا وإذا كنتوا جداد على قناة لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بقناتنا وتفعلوا زر الجرس لحتى يصلكم كل جديد. وبحبكم كتير وبشوفكم بفيديو الجاي. باي. حطوا لايك واشتركوا بقناتنا وتفعلوا زر الجرس لحتى يصلكم كل جديد.